اليوم غادي نتحدثوا على مباراة الترجي والوداد البيضاوي، وداد الأمة، وداد الحمراء، الترجي التونسي، باب سويقة، غول إفريقيا. مباراة ديربي مغاربي، دربيات المغاربية كتكون فيها خشونة، وبالأخص الوداد فاز في الذهاب 1-0 بهدف أبو سفيان، وكذلك الترجي مباراة جميلة باش أنه يجيب تعادل، ولكن الوداد كان صامد، عرف كيفاش يحافظ على النتيجة 1-0، بالرغم من أنه كان قادر أنه يزيد هدف ثاني. 1-0 كتبقى نتيجة إيجابية نوعا ما. كيبقى الشوط الثاني في ترجي في ملعب رادس، ملعب ماشي سهل، ملعب فيه جمهور غفير، ملعب فيه جمهور غفير. كي كنعرفوا الأحداث اللي وقعت في سنة 2019، مباراة اللي كانت توقفات بسبب أخطاء تحكيمية فادحة.